بحثا هينا جدا. وقال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان، يعني أكمل صيام رمضان كاملا، لأن الذي يصوم وينقص عليه يومين ثلاثة بسبب من الأسباب صام رمضان لكن ما قصر. وقال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان وأتبعه 6 من شوال فكأنما صام الدهر. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم رمضان ب10 أشهر وال6 من شوال بشهرين فكأنما صام عاما كاملا أو كأنما صام الدهر. حكمها سنة محببة وليست بواجبة، فمن صامها نال شيئا عظيما جدا وسترون ثوابها، ومن لم يستطع فلا شيء عليه. الترتيب فيها ليس بواجب، وقد اعتاد كثير من الناس أنهم يبدأون من اليوم الثاني من العيد فيسردونها كلها سردا ولا بأس، لكن أيام العيد أيام فرح وأيام سعادة وأيام سرور، يتزاورون الناس كلهم فيما بينهم، فتذهب لزيارة الناس يقدمون لك القهوة والشاي تقول إني صائم، عندك مساحة كثيرة جدا. لكن الناس اعتادوا القدماء أنهم يبدأون من الثاني حتى ينتهون يقولون تثقل عليهم. لا، ليست تثقل، إنما اعتادوها عادة. فلو أن إنسان سردها سردا فلا بأس، ولو أن إنسان قسمها تقسيما، صام يوم وترك 3، لو أدخلها في الاثنين والخميس وصامها معها حتى ينتهي منها فلا بأس في ذلك، لكن عليه أن ينتهي من 6 من شوال. فضلها فضل عظيم، لأن كثيرا من الناس يقولون: نعرف فضل رمضان، قال الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. وهذا مقطع جميل رائع في هذا الحديث القدسي، علق عليه ابن عبد البر في التمهيد كلاما جميلا جدا، فأخذ حديث جابه وقربه إليه، وهو حديث النبي صلى الله عليه وسلم لما قال لأصحابه: تدرون من المفلس؟ قال: المفلس من لا درهم ولا متاع له. قال: لا، المفلس من يأتي يوم القيامة بصلاة وصدقة وحج ونسك، لكن يأتي وقد سب هذا، شتم هذا، ضرب هذا، أخذ مال هذا، فتؤخذ من حسناته فتعطى له فيلقى في جهنم. قال ابن عبد البر: إلا الصوم فلا يؤخذ منه شيء. لماذا؟ لأن الله قال: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. طيب، صيام يوم في سبيل الله كال6 من شوال أو 2 وخميس أو عاشوراء أو صيام يوم عرفة، أو إنسان تبتل إلى الله وصام يوما وأفطر يوم، صيام داود عليه السلام، ما الأجر؟ قال صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح عند ابن ماجه والترمذي: من صام يوما واحدا في سبيل الله باعد الله بين وجهه وبين النار 70 سنة، أو قال 70 خريفا. أنا أريدكم تأخذون الجزء الأخير: باعد الله بين وجهه وبين النار 70 سنة. من يستطيع أن يقيس 70 سنة أو يتخيل المسافة في 70 سنة؟ عمرك كله قد ما تصل إلى 70، وإذا بالمولى في صيام واحد يوم واحد في سبيل الله لله يباعد بينك وبين النار 70 سنة. والله فرحة ما فازت بها إلا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. فأكمل رمضان أجره عند الله، وجاء بال6 من شوال والصيام المعتاد، وإذا به وجهه يتباعد عن النار 70 خريفا. قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان وأتبعه 6 من شوال فكأنما صام الدهر. لو أن إنسان قسم هذه الأيام لكن خرج شوال وبقي يوم، كثير من الناس يقول: والله يصوم 5 أيام بقي عليه واحد، تكاسلا كسلا. قال العلماء: يقضيه في ذي القعدة ولعل الله أن يغفر له في كسله ويحسبه له. طيب، من صام رمضان لابد أن يكون كاملا. ما حكم الذي نقص عليه يوم أو يومين كالمرأة مما يأتيها من الأعذار؟ قال العلماء: لابد أن تقدم القضاء على صيام 6 من شوال، فتبدأ بالقضاء. وقال العلماء: لو بدأت ب6 من شوال لا بأس، لأن أم المؤمنين عائشة كانت تقول: يبقى علي من رمضان أيام فلا أقضيه إلا في شعبان من مكان رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال بعض العلماء يغفر الله لهم: قالوا لو أنه صام 6 من شوال بنية القضاء جاز، لكن بشرط أن يقدم نية القضاء، لا يقدم نية 6 من شوال حتى تحسب له قضاء.
هذه أيام بسيطة جدا ينتهي منها الإحسان ويكون له فيها أجر عظيم، ومن لم يستطع فلا يتحسن، فإن هناك مجالات. ترى الفتح من الله عز وجل، ترى في ناس يستطيعون الصيام يوم كل يوم يستطيع، وفي ناس لا ما يستطيع، يموت من شدة الجوع ومن شدة الإرهاق والتعب. لكن هذا الذي ما استطاع أن يصوم فتح الله عليه بالصدقة، ما تستطيع أن تلحقه أنت في الصدقة وأنت الصائم، فبابه باب الصدقة وبابك باب الصيام. وناس لا فتح الله عليه بالصلاة، إذا وقف يصلي صلى، لكنه ما يستطيع أن يصوم يوما كاملا، فتح له بالصلاة ولم يفتح له بالصيام. وهذا فضل من الله، تنوع هذا الخير حتى يأخذ كل إنسان مقدرته وما استطاع. من صام رمضان واتبعه 6 من شوال فكأنما صام الدهر. لك أن تنظر صيام سنة كاملة، رمضان انتهى وصاموه ب10 أشهر، والآن 6 من شوال بشهرين فكان الكمال 12 شهرا، سنة كاملة حولا كاملة. فلا يفوتك هذا الفضل إن استطعت، لأن لا كلفة في هذه الأشياء، هي سنة محددة. ولكن إذا نظرت إلى أنه عاما كاملا شيء مفضل، إذا نظرت إلى أنه يباعد بينك وبين النار 70 خريف، والله أن الإنسان يتمنى في الحياة الدنيا أمنية أن يباعد الله بينه وبين النار شبر واحد، شبر فقط لا غير. فما بالك نار جهنم 70 سنة بعيدة عن وجهه الكريم، لأنه صام لله عز وجل. وعلى الإنسان الذي يصوم في هذه الستة أن يكون صيامه خالصا لله عز وجل، لأن كثير يصوم، لكن إذا قال له واحد فضل معنا قال والله إني صايم أبشرك واليوم الرابع إن شاء الله باقي علي يومين، يقول يا الله إن الله يعيننا بها، هذا لا يصلح الكلام أبدا. إن قال تفضل جزاك الله خير مشغول كذا وكذا ما أستطيع. لماذا؟ لأن الواجب في الصيام يخلص. حتى إذا قابل الإنسان يقول له صمت 6 من شوال، قال لا والله ما قد بديت، قال إنك كسلان نعرفك من زمن، لا هذا ما يجوز له أن يقول هذا، لا يفعل هذا أبدا. ترى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا أكثر علما وثقافة منه، يقولون كنا نذهب إلى مكة في رمضان وفي غير رمضان، منا صائم ومنا مفطر. يقولون نذهب في رحلة رمضان منا صائم ومنا مفطر. طيب اسمع الثقافة، فلا يعيب صائم على مفطر ولا مفطر على صائم، كل واحد يغير راحته. هذا أفطر برخصة وذاك صام غربة وقوة. الآن لو تركب في رمضان تروح تأخذ عمره في الطيارة وحط الطعام أكلت، يمكن يجنبك يقول لك اشرب رمضان من صايم، إلا لكن مسافر. قال فين السفر؟ ما شاء الله تبارك الله رحلة جميلة ولم تعبان. لا أنا مسافر، هذا يخصني أنا مسافر وآكل كيفما أشاء، رخصة رخصها الله لي، لا تعاتبني عليه إلا أن تكون جاهلا لا تفهم في دين الله، يجب ذاك العتاب. أحباب الكرام، من صام رمضان واتبعه 6 من شوال فكأنما صام الدهر. بقي معنا أيام يستطيع الإنسان أن يقسم 6 على هذه الأيام، الحق خيرا يستطيع، وإن لم يستطع فلا تثريب عليه وسنة الله. أسأل الله يرزقني وإياكم الصيام، والله إن كلنا مجهدين ومتعبين، لكن نسأل الله يرزقنا. بقي عندي مسألة واحدة خارجة شوية لكني أسمعها كل يوم. يأتي الإنسان للصلاة متوضئ، يريد أن يكون في الصف الأول، يريد أن تخرج صلاته كاملة. أنا أريد أن أسأل سؤال، لو أن البشر استطاعوا أن يخترعوا جهازا عند الباب تضع بصمتك كذا يعلمك كم درجة أخذت الصلاة، تخيلوا كذا يعني خير فقط، جهاز عند الباب تصلي مثلا العشاء تحط يدك كذا يقول والله حصلت على 80% من الصلاة، فين راحت 20؟ تسأل نفسك فين راحت 20؟ أنا جيت بنية 100%، أنا ما أبغى أخرج ناقص صلاتي، أنا أبغى صلاتي كاملة. ينقص الإنسان من صلاته أشياء كثيرة جدا، مما نسمعه في المساجد الذي ينقص من صلاة الإنسان هو فرقعة الأصابع في الصلاة. كلما جاء الإنسان يصلي الله أكبر طق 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 طق، كل أصابعه يبدأ، أو إذا جاء يقوم حتى من الركوع تكأ على أصابعه كلها حتى تطرقع 10. طيب تعرف معناها هذه الصلاة؟ قال العلماء الذي يفرقع أصابعه، النبي حذر منها صلى الله عليه وسلم وهو متوضئ يتوضأ، ثم فرقع أصابعه نقص أجر الوضوء. طيب فإن فرقع أصابعه وهو يصلي نقص أجر الوضوء ونقص أجر الصلاة. حرام أن يخرج الإنسان من الصلاة ناقصة بسبب هذه الفرقعات، ولا خير منها.
بل الأطباء يحذرون منها، يقول هذه تفقع السوائل بين المفاصل. طيب هل يوجد لها من ضرورة وسط الصلاة؟ هي من ضرورة جدا ولا تسلية؟ أليست تسلية؟ ولا لعب؟ أليست لعب؟ هكذا الواحد يبدأ بيديه يلعب ويتسلى، لكن صلاته ناقصة. ولذلك يجب على الإنسان إذا دخل في الصلاة لا يفعل من هذه الأشياء. النبي صلى الله عليه وسلم من توضأ وضوءه للمسجد فلا يشبكن بين أصابعه ولا يخللن لحيته ولا يفرقعن أصابعه، كلها بالنهايات. لكن اليوم تسمع المسجد كله يصب، وبعضهم يجيب واحدة طرقعة واحدة تكفل من الجماعة كله من المسجد على مهل على رزق. إنها صلاة. ولذلك يجب على كل من خرج من هذا الباب يسأل نفسه سؤال: اليوم صلاتي كاملة ولا فيها نقص؟ فيها نقص اجبرها. ولذلك قال العلماء أنه يوم القيامة قال الله سبحانه: انظروا في صلاة عبدي فإن كان فيها نقص قال أكملوها من النوافل. انظروا هل لعبدي من نوافل فأكملوها. ولذلك قال العلماء أن صيام الست من شوال كالنوافل للصلاة، كلما أصابك في رمضان في صيامك من رفث أو فسوق يجبره صيامك بست من شوال، ترقعه تجبره كأنها نوافل الصلاة. أسأل الله لكم التوفيق والسداد، أسأل الله لكم النجاح أينما كنتم، أسأل الله تجعل صلاتكم كاملة وإيمانكم كامل، وأن يرزقنا وإياكم الصيام وأن يصلح أبناءنا مساكين الكرام. اللهم آمين. جزاكم الله خير. صلى الله عليه وسلم.